السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد في 5 رياضة مع تيسير. أخبارنا كالعادة أخبار سريعة لكن بتهمك كأهلاوي، بتهمك كزملكاوي، بتهمك كرياضي عامة. ولو عجبك الفيديو دايما اعمل لي لايك وشير واشترك في القناة إذا ما كنتش مشترك، واعرف دايما إن أنا مش بكتب عنوان مثير وتدخل الفيديو تلاقي حاجة مختلفة. لا، دايما عنواني هتدخل هتلاقي المحتوى هو الناس اللي متابعاني هتلاقي كده دايما عنواني هو المحتوى، مش بشدك وبس عشان مشاهدات ولا كلام زي كده، وانت هتعرف بنفسك. وزي ما قلت لك اذا عجبك الفيديو يبقى اعمل بقى لايك وشير ودعمني بتعليق. عندنا اخبار النهارده طبعا كلها عن الاهلي، حبايبنا الاهلاويه. لو عجبك الفيديو جماهير الاهلي اعمل لي لايك. وعندنا بس عاوز اقول لك قبل حاجه، عاوز اقول لك ان الاهلي لو لعب مباراه، لو عنده مباراه وديه في بلاد الوأواء، في بلاد الهند والسند، هتلاقي جماهير وراه والتذاكر هتخلص. ده مبدئيا يعني. الاهلي انا شخصيا اهلاوي اهو، لو الاهلي هيلعب فين برضه هتابعه، لو ورايا ايه هسيبها واقعد اتفرج على الاهلي. تمام. فاحنا النهارده معانا تذاكر مباراة السوبر، ومعانا مميزات المهاجم الجديد بتاع الاهلي، مميزات انتوني موديست. تمام كده. ومعانا رد على الاعلاميين الزملكاويه اللي بيشككوا في الصفقه. فزي ما قلت لك كده في الاول مبدئيا، تذاكر مباراة السوبر الافريقي بين الاهلي والاتحاد الجزائري واتحاد العاصمة الجزائري خلصت يا جماعة في 10 دقايق. يعني التذاكر اتطرحت، بعد 10 دقايق الناس دخلت تلاقي تذاكر ما لقيتش، كلها خلصت. وطبعا اي مباراة للاهلي هي كده، احنا كاهلاوية هي كده. الاهلي يروح هنا يروح هنا، زي ما بقولك الاهلي لو هيلعب في بلاد الهند والسند برضو التذاكر هتخلص في 10 دقايق، في 5 دقايق، ما تعرفش ازاي. ده بالنسبة للتذاكر بتاع اتحاد العاصمة اللي ان شاء الله الاستاد هيبقى مليان جماهير الاهلي، واللي ان شاء الله الاهلي ياخد بطولة جديدة وكولر يضيف بطولة جديدة للاهلي وبطولة جديدة ليه ان شاء الله. وان شاء الله يبقى في المباراة السوبر الافريقي هيبقى ان شاء الله وجود المهاجم الجديد وامام عاشور ورضا سليم، هيبقى اول ظهور ليهم رسميا في مباراة رسمية، وان شاء الله تبقى اول بطولة ليهم. مجرد ما بتحط رجلك في الاهلي بتاخد بطولة، يعني استفتاح كده، ايه زي ما بيقولوا، ايه شق ريق على الصبح كده، تيجي عندنا تاخد بطولة الاول وبعد كده ايه نسخن نشوف بقية البطولات. ده اللي هيحصل مع امام عاشور ورضا سليم ان شاء الله، لو الاهلي خد البطولة بتاعت السوبر دي، ولو المهاجم الجديد برضو اشترك معاه. ده بالنسبة لمباراة السوبر اللي ان شاء الله نتمناها للاهلي. طيب ايه تاني معانا؟ اقول لك بقى المهاجم الجديد كلنا عرفناه انتوني موديست، اللي هو خلاص تقريبا له كل حاجه وكل الاتفاقات خلصت، بس الكشف الطبي. بعد اجراء الكشف الطبي والامور تمشي على خير والطبي تمام واجتياز الكشف الطبي، الاهلي هيعلن عن الصفقه. طيب هقول لك مميزات المهاجم، هقول لك مميزات انتوني موديست، وفي نفس الوقت هنرد على الاعلامي اللي طلع قال لك ده سنه 35 سنة، طب هيجي يعمل ايه قلته احسن، والكلام اللي ملوش لازمة، وايه مش عاوزين فزلكة ومش عاوزين كلام ايه ملوش لازمة. الاهلي عارفين ان ادارته ما بتحطش عينيها على اي حد. طب هو نفس الاعلامي برضو اللي قبل كده قال لك عبد الله السعيد وطارق حامد واحمد فتحي برغم ان سنهم فوق ال30 بس هم عاملين موسم ولا اروع، والموضوع مش بالسن يا جماعة، الموضوع مش عارف بالخبرة بالفنيات بالتكتيك. هو نفس الاعلامي اللي طالع بينقد صفقة الاهلي على مجرد ان هو قال لك 35 سنة فهو بص للسن بس. ده لا مؤاخذة معلش يعني، ده ما بيفهمش كورة. لما بص على السن بس انت كده مالكش في الكورة، والمفروض تراجع نفسك كاعلامي. لازم تقول اللي ليك واللي عليك عشان حتى انا اسمعك واقتنع بيك، ولازم تكون محايد. مش هنقعد نجيب سيرته كتير لان هو مش محايد ومتحيز، فما بحبش اجيب السيره دي كتير، بس انا بقول ايه بلاش فزلكه وبلاش الشغل ده. تمام. وافهم الاول او فهم الناس على الاقل ايه مميزاته. المهاجم اولا انتوني موديست جاي موسمين ب1,750,000 دولار. تمام كده. والراجل مميزاته او السي في بتاعته كمهاجم
كويسه جدا. طب كان بيلعب جاي منين؟ جاي من الدوري الالماني، يعني بيحتك بالدوري الالماني، يعني دوري قوي، دوري قوي. تمام. وراجل فينيشر كويس جدا على الجون، بينهي الهجمه كويس جدا، بدماغه جايب اجوان. تمام. رجله اليمين رجله الشمال، الراجل فينيشر كويس جدا. عاوزك بس انت كده الاعلامي ده بقول له اقعد اتفرج على فيديوهاته. تمام. وهقول لك بالمنطق بتاعك، الموضوع مش سن، الموضوع انت هتأدي ايه في الملعب. احنا لحد قريب كنا بنقول عبد الله السعيد صح احسن لاعب في مصر في مركزه ده، وهو كام سنه. ما بالك ده بقى واحد احتك بالدوري الالماني والدوري الفرنسي وغيره وغيره وغيره. تمام. وانا بقول لك هو فينيشر كويس، وهتتفاجئ. مش عارف، انت لو بص الكولر هتعرف ان هو مش هيختار اي حد. انت لو فاهم عقليه كولر مش هتعرف ان هو مش هيختار اي حد. فان شاء الله الدبابه اللي جاي الاهلي فينيشر كويس جدا يا جماعه، عنده كنترول على الكره كويس جدا، بيشوط شمال ويمين، بيعرف ينهي بضربات الراس كويس جدا. وده كان ناقص مهاجمين في الاهلي لو فاكرين يعني، اللي هي انهاء الكره على الجول على المرمى، وكمان انت تجيب جون بدماغ، ده ما كانش متوفر في المهاجمين اللي موجودين في الاهلي. فكولر قال لك هنجيبه. طب موسمين، طب ايه موسمين؟ هو موسم هيقضيه مع الاهلي، هيلعب في الاهلي مشاركا في البطولات طبعا، والموسم الثاني بموافقه الطرفين. لما كولر يشوف اللاعب على الطبيعه، ده من ضمن الشروط، كولر يشوف اللاعب على الطبيعه خلال الموسم ده، بعد كده يقرر هيتعاقدوا معاه او يكملوا السنه الثانيه ولا لا. واعتقد ده منطقي جدا، اللي انت تجيب لاعب انت عارف امكانياته والكلام زي كده، بس انت عاوز تشوفه على الواقع. وكمان عشان الناس اللي بتقول عامل السن، فانا هشوفه سنه لقيته تمام وبيدي، ايه المشكله؟ كمل معاه. وان شاء الله انتوني موديست هيبقى هداف مفاجأة، هيبقى هداف مفاجأة. فمميزاته، لا مميزاته الراجل 187 سنتي، يعني طوله مناسب جدا، زي ما قلت لك فينشر كويس جدا، بينهي كويس جدا. الراجل سجل اهداف وفين؟ في الدوري الالماني، والدوريات اللي هو لعب فيها كلها دوريات قوية. يعني هو جاي عارف مين الاهلي، وعارف ارقام الاهلي، وعارف ان الاهلي فريق بطولات، مش جاي يعني على اي فريق ولا لا، هو عارف هو جاي على مين. وان شاء الله بدايته تكون مع مباراة الاتحاد العاصمة الجزائري، وان شاء الله الاهلي ياخد البطولة دي. وزي ما قلت لك لو بصيت كويس وقلت لك التذاكر خلصت بتاعة الاهلي في 10 دقايق بتاع الماتش، هتعرف انتوني موديست جاي على الاهلي ليه، او اختار يجي الاهلي ليه. فبلاش فزلكه وبلاش كلام ملوش لازمه. واخوات الاهلاويه ما تسمعش كلام حد، الاداره ماشيه كويس، كولر ده مدرب كويس مش هيجيب اي حد. ولو عجبك الفيديو اعمل لي لايك وشير ودعمني واشترك في قناه اذا ما كنتش مشترك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.